والله شغل لي بالي هالولد. يعني مريت لعنده على البيت وسألت عنه؟ مريت وما لقيته. السلام عليكم. عليكم السلام. وين كنت ولا احكي لشوف؟ معلمي انا كنت بالبيت. كذاب، هلا رحت لعندك على البيت وما لقيتك، احكي لشوف وين عم تروح، ليش عم تأخر؟ والله يا معلمي انا. بشير. امرك يا بيه. حط لي الخيزرانه وارفع لي رجليه، وانت شو ولا؟ يلا لشوفها. نزلوا رجليه، احكي ولا وين عم تروح؟ عم روح دخن. عم تدخن؟ عم بشرب تتن معلمي، وهي الكيس. الله لا يعطيك العافية، معناتها كلام بشير مزبوط، عم تمد ايدك على الغلة. والله العظيم يا معلمي ما عاد عيدة، والله العظيم ما عاد عيدة. لا حول ولا قوة إلا بالله، ولك مو عيب لك سمعوا الدخين؟ بسيطة، لك طلع على بشير طلع، ولك شاب مشورب ما بيدخن. ولا عم تدخن انت الثاني ولا؟ لا اعوذ بالله، شو عم دخن يا بي؟ اعوذ بالله. مو مغسل رجليك ولا؟ الله يطعمك تتأخر عن الفرن، او ادرى انه ما عم تسمع كلمة امك او تعصبها. نلع من وشي، نلع. امرك امرك معلمي. دخان. ابو راسك كل الباب، خلصنا عزل يومي. امرك عقيد. بدك شيء عقيد؟ انا رايح على البيت. خليك ابو غالي، تتعشى معنا بعدين بتروح. الله يرضى عليك، تطلع على المطبخ، شكل لي اللحمات بالسياخ مع البصلات وشعل الفحمات، بدنا نستأجر شوي بعد كل المال. على نافوخي عقيد، على نافوخي. راح ساعدوا ابو غالي بالمطبخ. امرك معلم. دخل لك سيجارة. ايه بعيد ما لها دواء. صح. هو ابوكم بده يضل نايم هنيك يعني؟ والله ما بعرف يا امو، ما بعرف. يعني واحد واقف مع رفيقه بالتعزاية، شو فيها؟ يوقف معه بالتعزاية ما حكينا شيء، بس ليش لينام؟